ارتفاع عدد السيارات على مستوى العالم حتى وإن كان سبباً في تسهيل الحركة، لكنه يبقى هاجساً يواجه البيئة من خلال زيادة في التلوث، وبالتالي ضرر أكيد على صحة الإنسان. وحسب دراسات حديثة أكدت العلاقة الوطيدة بين انبعاثات عوادم السيارات والأسباب الأولية لأمراض القلب والتنفس وحتى أمراض السرطان. ليبقى السبب الوحيد لذلك هو دخان السيارات. مؤسسة كاربون جرين مؤسسة بكفاءات جزائرية 100% وبمعايير أوروبية. تعتبر مؤسسة كاربون جرين أول مؤسسة لإزالة الترسبات من محرك السيارات، والذي يرجح أنه السبب الأساسي لانبعاثات المضرة للبيئة. الفكرة بدأت في 2015 في ديسمبر 2015 حيث عقدت في باريس لا كونفيرونس انترناسيونال بور لونفيرونمون لا كوب 21 في طبعتها ال21، أين شاركت الجزائر في هذه الطبعة ذات لا ديمونسيون انترناسيونال ب 160 رئيس جمهورية، يعني نقولوا 160 بلد، أين أخذت الجزائر دي زونغاجمون اللي va réduire le taux de pollution. يعني كانت الجزائر سينيا دي زونغاجمون باش تنقص نسبة التلوث في حتى 2030 ب 7% و22% بتمويلات خارجية. Donc nous sommes la première franchise Made in Algeria et le premier réseau national destiné à la lutte contre la pollution issue des gaz d'échappement. كنت إطار سامي في مؤسسة فرنسية عالمية في إطار الشبكات الوطنية لصيانة السيارات، وكان عندي تقريبا خبرة في 10 سنوات. شفنا هاد لا تكنيك اللي بدات تخرج جديدة. أنا بما أني رجل اقتصاد وماشي رجل تاع شري وبيع، خممت ماذا أستطيع فعله في هذا الإطار. دونك كاربون جرين باب زوار ولا اي سنتر كاربون جرين في مختلف الولايات الاخرى يقدموا نفس الخدمات، ولوبجيكتيف تاعنا سي دو ريدوير لو تو دو بوليسيون. دونك لو فييكول كي يدخل عندنا لاتوليي يدخل عندنا à peu près entre 70 et 90% de pollution. Une fois à la sortie, donc نحطوه له jusqu'à 10%. Donc ça dépendra du taux de concessionnaire.
مادة الهيدروجين هي المادة المستعملة لإزالة هذه الترسبات مرفقة بتقنيات تكنولوجية حديثة. المادة المستعملة في لو ديكالاميناج يعني إزالة الترسبات من المحرك هي مادة الهيدروجين. دونك اختيار العمال يكون عن طريق المركز التكوين المهني لينتام بالحراش، وذلك عن طريق يعني المشاورات مع الأساتذة لاختيار أحسن التلاميذ وأحسن يعني les meilleurs apprentis au niveau de l'école. Parfois on reçoit même des apprentis pour faire leur stage pratique au niveau de nos ateliers et leur permettre d'avoir déjà une idée sur notre domaine d'activité. Et une fois ils terminent leur stage pratique, on fait la sélection avec la directrice du centre et les enseignants pour choisir les majors de promo et leur offrir une chance à travailler chez Carbon Green Algérie. مادة الهيدروجين خطيرة جدا، ولذلك تضع مؤسسة كاربون جرين الثقة في أصحاب الخبرة وكذا الكفاءة في حمل شارة التعامل مع هذه المادة. هنا نديرو لو ديكالاميناج موتور à l'hydrogène. السيارة كي تدخل لا بروميير دي شوز اون دوموند لو كليون لا كارت غريس تاعو لو كونترول تكنيك، نبعتوها لادمينستراسيون، نفتحوا لها لو دوسي ار سي تاعها. السيارة تدخلنا للورشة من هنا لاتولي اون لا سكان، نبروشيو لا سكانر نسكانيوها او فالور ريال pour bien être bien précisé aux valeurs réelles باش نشوفوا les paramètres du moteur. S'il y a un souci sur le moteur, on annule l'opération, ما نخدمهاش، نعطولو les codes défauts، نمبريميو له le code défaut تاعو avec la pièce اللي يبدلها كي يخدم السيارة تاعو، بعد يعاود يولي نديرو له لو ديكالاميناج. إذا السيارة مليحة لاباس بها نلونسيو لو سكانر، لونسكون فيني لو سكانر لي بارامتر نقراوهم، نلونسيو لو تيست au passimètre، les analyseurs de gaz pour l'essence, pour le diesel. Lorsqu'on finit l'opération, on imprime, نبعتوها à l'administration, نحكموا la machine, on enlève le filtre ailleurs et on commence à injecter l'hydrogène. L'hydrogène واش ينقي لك في السيارة le décalaminage ترسبات. Le dibymètre, la vannegière, le collecteur d'admission, les capteurs de pression, le turbo, tête injecteur, siège de soupape, siège de piston, le catalyseur. ainsi de suite. وكاينين في سيارات واحد اخرين عندنا مثال هذه المرسيدس لي نوفيل غام فيهم لو فيتر بارتيكول. لو فيتر بارتيكول دابور افون دو فار لو ديكالاميناج نديرو لا ريجينيراسيون موتور تاع لو فيتر بارتيكول، اون لو ديبوش واش كاين في الطريق. ابخي سي فو لو كليون يحب يدير ان ديكالاميناج اون بو فار لو ديكالاميناج. لو ديكالاميناج على الهيدروجين يلونليف لا كالامين يجي داخل لو موتور. ترسبات اللي يدخلوا في لافانوجير في لو كوليكتور في لو توربو هذوك اون فا لي زونلفي. كي نحيوهم لو موتور il va être plus souple
trou d'accélération, les pertes de puissance, consommation du gasoil ou de l'essence, au minimum 10%. En sachant que les véhicules, c'est des Euro 4, Euro 5, Euro 6. Les voitures de ils ne sont pas compatibles à lubrifiant, le gasoil ou l'essence. Ils ne sont pas compatibles. C'est des normes européennes. Le moteur il se calamine plus vite. Pardon. Nous avons la technologie. أنا نخدموا فيها وما شاء الله في كاع لي سونتر تاعنا اللي راهم دايرينهم سور لو تيريتوار ناسيونال والخدمه اللي غارونتي بروفتي اومولوغي وعندنا دي بروموسيون سور كيما كنا في الصيف عندنا دي بروموسيون كان في الكليماتيزور في لو غاز 4000 دينار ودوكا عندنا لا بروموسيون سور لاسيورونس سيار 50%. لو كليون كي يدخل il a droit يحب يريح هنا في لاتولي يبوزي لنا دي كيسيون يشوف لوبيراسيون دو ديبي على لا فان كيفاش نخدموا راهو حر الكليون راهو حر اذا حب يريح في لادمينستراسيون مرحبا به مي لا ماجوريتي تاع لا كليونتيل كاع تحب تجي لهنا تحب تشوف هذه لا نوفا تكنولوجي كيفاش رانا نخدموها هذه هي لو سيستيم تاع كاربون جرين لو كليون راهو حر ما نروحوش on va pas citer des noms des maisons واحد اخرين يقولوا non vous n'avez pas droit ما تدخلش لاتولي حنا لو كليون راهو حر يدخل يشوف كيفاش يسقسينا نفهموا اون لو طون معاه والخدمه توجور الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله حتى بروبليم اليومنا هذا. اين قدمت لهم الدراسات رانا نستناو مازال ما ولاوش يعني مازال ماشي حاجه اللي سهله باسكو لازم نخصصوا الاماكن ونخصصوا الامور يجعل من ولايه العاصمه اول ولايه في العالم تملك 10 مراكز شبكات لمحاربة التلوث البيئي. وكيف تستطيع كربون جرين أن تساهم على مستوى الوطني؟ حيث قدمت كل الدراسات على مستوى الوطني خلق 1200 منصب شغل 368 مركز إزالة الترسبات في كل ولايات الجزائر. يكون هذا الرقم بعدد رقم مراكز الرقابة التقنية لان في النظام المعلوماتي اللي قدمه لي واللي حصصه اللي حضره لي الشاب محمد حميني اللي نشكره على قرب حق 32 سنه قراو في الامريكان وجاو يعني درنا الادماج الاجباري ليوم الرقابه التقنيه تاع السياره. هذا راح يكون واش يكون عندك لا داج دي كونترول تكنيك لا داج دي كالاميناج لانفورماسيون تطلع لوزاره البيئه مقسومه مع وزاره النقل يقدروا يكروازيو لانفورماسيون ويفيريفيو ويعاقبوا المراكز الترسبات اللي ما تخدمش خدمتها مليح ويعاقبوا مراكز الرقابه التقنيه اللي والله ما على بالهم كاع ما يقيسوني تلوث لانهم يحزنون. لازم نهضروا الحقيقه هام ليك الايجابيات للرقمنه، رقمنه مليحه عندهم الامكانيات انه يراقبوا كل المراكز عبر الجزائر باكملها. وكربون جرين الهدف تاعها من الامتياز انها لا تفتح 368 مركز، من المستحيل ان نعطوا المثال العمل و350 اللي بقات تروح كاع للمستثمرين، ثلث المستثمرين اونساج، ثلث المستثمرين الخواص، وثلث المستثمرين المؤسسات الوطنيه. يعني باش يكون توازن مع العلم ان مركز ازاله الترسبات يعمل كرقم اعمال اقصاه 800 900 مليون سنتيم. يعني شوف كيفاش نخلقوا ثروه بطريقه محكمه وبتطوير الفكر اللي تعلمته ونعطيه لك على العام ماشي في نهار فورماسيون تروح بعيد المدى، لان الاستراتيجيه تطوير اقتصاد لا يمكنها ان تدرس على عامين او ثلاثه، على الاقل لازم تكون الدراسه في مشروع على الاقل 5 سنوات. انا عطيت لهم دراسه، قدمت دراستي اللي تاع كربون جرين على 25 سنه ابتداء من الجزائر وتطويرها نحو الخارج، لان علامه كربون جرين هما دي ميثود دو ترافاي دي بروسيدي. الكربون جرين ما يعتمدش على عتاد ولا ماشي عتاد سكانير، كاين بارتو نسبه قياس عتاد قياس التلوث كاين بارتو، محطات ازاله الترسبات كاين بارتو. يعني احنا طريقه العمل اللي هي لو بروسيس كربون جرين لو سيستيم انفورماتيك ودشنت
المؤسسه، يعني باش نشوفوا شويه دشنت المؤسسه 21 مارس 2016 بطريقه كما يقولوا تجاريه، يعني جوريديس كوميرس اكسترا، وصرا لي مشكل وطولت باش نفتح لانه الموردين ما يخدموش خدمتهم اكسترا. بحرت تقريبا عام وقت حتى 3 فبراير 2017. فتحت في 3 فبراير 2017، عندنا عامين ونص 13 مركز، 3 في قيد التحضير يعني نولوا في 16، وفي مارس 2018 أي سنة وشهر قمت بتسجيل كربون جرين في فرنسا. مثلت بلادي في فرنسا، مثلت بلادي في سويسرا، مثلت بلادي هنا في الجزائر مع الموريتانيين يعني باش نقولوا باللي كي نخدموا بإطار معمول به وفي إطار التعامل. كل مراكز كربون جرين قاموا بتحضيرهم شباب أونسيش، كل مراكز. يعني عندي مبدأ اللي يخدم لا ديكوبون هم كاعهم، يعني يكون الاقتصاد دائري، يكون الاقتصاد دائري مبني على الرقمنه، متعامل مع وزارتنا تابع وزاره البيئه. يعني نشوفوا كيفاش وزاره باطار عمل مقترح من مؤسسه مصغره، ما مدى مؤسسه مصغره خداو الوقت وخداو اعتبار للاقتراح تاعي، ما قبلوهش بالسنتيمون بالعواطف، قبلوه بعد ما قدمت 1500 إحصائية لم تقدمه أي شركة في العالم إلى حد الآن. الانضمام لمؤسسة كربون جرين متاح، فالمؤسسة تمنح استخدام اسمها بشروط يتم التعاقد مع مسؤول المؤسسة تحت رعاية القانون. Donc Carbone Green Algérie, pour ouvrir déjà ces 13 centres sur les différents wilayas, c'était un travail très bien réussi. Donc actuellement, nous sommes en train de travailler sur plusieurs conventions sur différentes wilayas afin d'ouvrir d'autres centres. Et en fait, nous avons déjà plusieurs inaugurations avant la fin d'année. الطريقة اللي يقدر ينضم بها أي متعامل يعني intéressé par l'ouverture d'un centre Carbone Green هي طريقة كتير سهلة وحنايا on va lui assurer l'accompagnement jusqu'à l'ouverture et après l'ouverture. On sera toujours là pour l'encadrer. Donc en ce qui concerne les démarches administratives, c'est-à-dire le choix de local, après c'est l'enregistrement au niveau du CNRC, on va lui transmettre un code d'activité qu'il doit respecter. يعني هو في مشروع اللي طرحته وزارة البيئة واللي هي تعمل عليه هو في إطار الدراسة من طرف أيضا وزارة النقل، وذلك من أجل تخفيض نسبة التلوث اللي تسبب السيارات. لتبقى المؤسسات الجزائرية رائدة دائما لتتمكن من ركوب عجلة التنمية التي أصبحنا لا نراها إلا في الدول الأوروبية.